زينة عرشه ومداد كلماته. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. رب نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. بسم الله الرحمن الرحيم، واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. معاكم مروه من قناه يومك اجمل مع مروه. يوم جديد وروتين جديد، وروتيننا بقى النهارده روتين شتوي، وهيكون كده روتين برضو بالرغم من الشتاء، بس هيكون كله كده نشاط بقى وخروج بقى. هنروح السوق كده ونشتري حبه حاجات وخضار مع بعض، والروتين بتاعنا كده ان شاء الله هيعجبكم النهارده. انا اول بقى ما قمت من النوم كده، طبعا في الجو الشتاء ده، احنا بقالنا اسبوع هنا في اسكندريه شتاء فظيع، اللي هي بقى العاصفه اللي مسمينها عاصفه هبه. فنشوف بقى ايه اخرتها بقى ايه مع هبه بقى الايام دي. فعملت كده كوبايه شاي، قلت بقى اتدفي كده الصبح، ومعاها باكو بسكوت. وهروح بقى السوق بقى اشتري حبه خضار، وهوري لكم بقى ايه حبه الحاجات اللي انا جبتها. الخضار بقى باسعاره، جبت يعني كذا حاجه، وهعمل بقى معاكم بقى بطاطا النهارده ومخلل وغدا بقى وكده. نشوف بقى الروتين بتاعنا النهارده هيبقى ايه بالظبط. دلوقتي جبت كده حبة الخضار اللي كان ناقصني يعني في البيت، وبرده ايه شويت سمك بقى، وجبت جمبري وجندفلي وسردين. نشوف بقى كده مع بعض كده كل حاجة كده من اللي انا جبتها والاسعار بتاعتها. نبدأ بقى ايه كده بالجمبري. الجمبري دوت كده انا جايباه ب 110 الكيلو، والجندفلي جايبه الكيلو منه ب35 جنيه. بس جندفلي حلو، اللي هو بصوا حي تلاقوه اللي هو ايه، بصوا نضيف ومفتوح كده يعني، تمام، طازه يعني. وجبت بقى السردين دوت كده الكيلو ب25. السردين برضو حلو قوي، قلت بقى ايه ابقى اعمله صينيه يعني. الاسماك اللي انا جبتها، وزي ما قلت لكم شويت سمك كده للغدا دلوقتي، قلت ايه علشان خاطر مش هلحق اعمل اكل يعني اعمل كده جنب كشري وحاجات كده يعني. تمام. دي بقى كرومبايه، بصوا حلوه قوي ما شاء الله يعني، حجمها حلو وسعرها حلو برضو، دي عامله 4 جنيه. وجبت توم، ده التوم الربع ب8 جنيه. انا ببقى شايله توم، بس اللي انا مخزناه الخزين السنه خلص، فبضطر بقى ايه اجيب من اللي هو دوت كده لغايه ما يطلع بقى ايه التوم الجديد. جبت بقى خيار، الخيار ب9 جنيه الكيلو. الخيار يعتبر غلي، والبطاطس برضو غليتين. جبت بقى اللفت ده كده، اللفت ده كيلو ب3 جنيه ونص، او ب3 جنيه الكيلو، ب3 جنيه بس. بصوا ما شاء الله يعني حلو برضو وطازه يعني، اللي هو ناضر كده. وجبت بقى فلفل، الفلفل الربع ب3 جنيه، جبت دولت نص كيلو ب6 جنيه، جبته اللي هو حامي واللي هو ده. جبت بقى ليمون، الليمون دولت كده نص كيلو ب6 جنيه. وجبت فلفل احمر، ده برضو نص كيلو ب6 جنيه، الربع ب3 جنيه برضو. وجبت ده كرنبيت، الكيلو ب7 جنيه. بصوا بيبقى حلو قوي فحلو برضو الايام دي الكرنبيت، اللي عاوز يشيل برضو كرنبيت في الفريزر، الخزين بقى بتاع السنين. جبت بقى كده جزر، ده الجزر كده الكيلو ب4 جنيه. جبت بطاطس، البطاطس غليت، كانت الكيلو ب4 جنيه، الكيلو ب5 جنيه، وبيقولوا لسه هتغلى تاني، فجبت 3 كيلو ب15 جنيه. وجبت برضو بطاطا، هي حجمها كبير شوية، بس قلت مش مهم، كده كده ايه يعني بغسلها وبقطعها نصين، دي للشويين. تمام. ال3 كيلو ب10 جنيه، جبت 3 كيلو. جبت بقى ايه اللي هي الخضرة بقى دي، جرجير، واللي هو بصوا اللي هو الكرات اللي بيبقى العريض ده، بيبقى حلو قوي، اللي هو ده بيبقى حلو برضو، دي الرابطة ب3 جنيه تقريبا.
وجبت برضو فجل اهو، مش عارفه اطلع بقى كده من الكيس. وجبت برضو من واحد تاني فجل وخس. وجبت علبتين تونه اللي هي دولفين، دي بتبقى حلوه قوي بقى للبيتزات والحاجات دي. جبت واحده اللي هي حار اللي هي كده دي بالفلفل، ودي اللي هي بقى ايه اللي هي العاديه يعني، بتبقى حلوه بقى ايه للبيتزات وكده يعني. ودوت بقى ايه سمك شويته اهو من عند اسماك عروس البحر، اللي هو بقى ايه في سوق الهانوفيل. الحاجات دي كلها من سوق الهانوفيل اهو. بصوا ما شاء الله يعني حجمه كبير، وكيلو عامل 20 جنيه. بيشوهولي وبيحط لي عليه بقى ايه الخلطه كده يعني. فقلت بقى ايه اسهل يعني حاجه كده سهل الغدا. وزي ما قلت لكم عملت جنبه كشري، وهقلي بقى كده فلفل دلوقتي، فلفل اخضر، واعمل سلطه خضراء وطحينه وكده يعني. حاجات يعني ايه يعتبر سهله ومش بتاخد وقت. بس بقى هي دي كده حبه الحاجات اللي انا جبتها. قلت بقى ايه اوريكم يعني اللي انا جبته، وعلشان في ناس كتير بتبقى حابه تعرف الاسعار يعني بتاعه الخضار والحاجات دي. فقلت بقى ايه نشوف كده بقى مع بعض. انا عملت بقى ايه كشري اللي هو الكشري الاسكندراني. كنت قبل ما انزل قلت بقى ايه عشان ما اخدش وقت، واليوم بيبقى ضيق برضو مع النزول وكده. فقلت عشان خاطر ايه نلحق كده الغدا ما يبقاش متاخر قوي. فقلت ايه اعمل الكشري قبل ما انزل الاسكندراني. وقلت بقى لما ارجع هعمل السلطه واقلي فلفل بنحبوكه جنب السمك المشوي وكده يعني. تمام. فقلت كده اقلي الفلفل الاول وبعد كده هعمل السلطه. بيبقى حلو الفلفل المقلي جنب السمك المشوي. فقلت بقى ايه اقلي من اللي هو الفلفل الحامي واللي هو التاني البارد ده. بقليه وبنشله من الزيت وبرش عليه ملح بس وخلاص يعني. السلطه بقى كده انا غسلت بقى ايه الخضار زي ما انتم ما شايفين. انا هقطع السلطه اللي هو بقدونس وكزبره وشبت وكان فيه خس وجرجير. فقطعت باقي الخضره دي كده كلها مع بعض. وهقطع الخيار برضو بصله كده متوسطه وطماطمايه. وهبشر باقي الجزره. زي ما شفتوا بقى في الطبق اللي جنب الطبق السلطه اللي انا بعمله دوت، غسلت بقى جنب الاكله دي السمك المشوي بيحب الخضره والحاجه دي جنبه. فغسلت بقى برضو اللي هو فجل والكرات اللي هو العريض ده بيبقى حلو قوي قوي جنب السمك المشوي. وغسلت خس برضو. تمام. فعملت بقى كده خلاص كده خلصت طبق السلطه. هحط له بقى ايه هعصر عليه ليمون واحط له ملح وشطه. طبعا بقى اليوم اللي احنا بننزل فيه للسوق دوت، فالواحد بيختار يعتبر اسهل حاجه كده للغدا يعني، حاجه تكون سريعه بقى سواء كان رنجه او سمك مشوي او الكلام ده كله، علشان خاطر بقى ايه بنعمل حساب النزول بقى وممكن التاخير وكده يعني. بس بقى كده عملت بقى اهوت الكشري. حطيته في اطباق والسلطه والسمك المشوي. وكنت انا عامله اللي هو الليمون المخلل القضاليا ده بيبقى حلو قوي قوي يعني، بقى طعمه جميل والوانه بقى كده الايام دي. واللي هو بقى الفلفل المقلي والخضار. بس بقى اتغدينا وقلت بقى ايه ندخل بقى على التقيل. قلت بقى ايه رصيت بقى الخضار وقلت بقى اعمل مخلل اللفت وكده يعني. فانا بصوا زي ما شفتوا كده حطيت كده اللفت كده في بوله كده واسعه، وحطيت عليها ميه وسبت فيها سبته بقى ايه في الميه كده اللفت لمده 10 دقايق علشان خاطر ايه الطينه بقى اللي فيه دي كده تبوش. جبت بقى الفرشه دي كده بتاعت الخضار، انا مخصصاها كده لغسيل الخضار دي. فبصوا بقى ايه بقوم غسلاه كده بالفرشه بيطلع معايا بقى الطينه بمنتهى السهوله، لان انا ايه سبته 10 دقايق في الميه. ما سيبوش اكتر من 10 دقايق علشان خاطر اللون اللي هو البنفسجي اللي فيه ده ما ينزلش خساره في الميه اللي هي بتترمى. لا احنا عاوزينه بقى ايه اللون البنفسجي دوت اللي بيديني اللون اللي هو اللون الروز دوت لللفت ساعة السوا. تمام. بس بقى ايه بعد ما غسلت بقى اللفت بقى ايه بقوم مقطعاه بقى كده بالطريقة دي. بصوا زي ما انتوا شايفين اللفت الايام دي بقى اللي هو طازة كده وناضر، وتحسوا اللي هو ايه يعني حلو. الخضار اصلا بتاع الشتاء عامة الايام دي الخضار كله حلو، وهو احلى وقت للشتاء للخضار اللي هو شهر 12 ولغاية اخر واحد بقى. يجي بقى من بداية شهر 2 الخضار بقى يبتدي بقى يشيخ ويقل. تمام. فقطعت بقى ايه اللفت بقى كده بالشكل ده وطري بصوا من جوه، فكان جميل قوي قوي. بشيل بقى الحاجات بقى اللي هي ملهاش لازمه فيه وبقوم مقطعاه بقى كده. والعيدان الخضرا برضو دي اللي هي بتبقى في اللفت من تحت دي بتبقى حلوه قوي برضو، بيبقى طعمها حلو في مخلل اللفت، فقطعتها برضو.
بعد ما قطعت بقى اللفت هعمل له بقى ايه كده، خدت قرنين فلفل حمر هفرمهم بقى كده في الكبه، بيديني لون وطعم حلو قوي لللفت، وبيديني برضو لون حلو للميه بتاعه اللفت. وهحط عليهم 3 معالق ملح. هو عامه البرطمان اللي انا بعمل فيه برطمان يعتبر بياخد 2 كيلو تقريبا، ده بحط له 4 معالق كبار ملح، فانا قلت هحط 3 معالق دلوقتي، والمعلقه اللي فاضله احطها بقى ايه ساعه ما اجي احط الميه لللفت وكده يعني. بس بقى فرمت كده الفلفل الاحمر مع الملح، وحطيت بقى الخلطه دي كده فوق اللفت. هقلب بقى اللفت بقى كده كويس مع الفلفل الاحمر والملح. لو مش حابين طبعا تحطوا فلفل احمر بتقوموا رشين ملح وتسيبوه لتاني يوم، او تسيبوه يعني لمده 8 ساعات على الاقل. فايده بقى اللفت لما نحط له ملح قبل بقى ايه ما نضيف الميه ونعمل له المحلول بتاعه ده، كده بيحافظ لي على اللفتايه، بيخليها مقرمشه لغايه اخر وقت، يعني ايه مش بيبقى اللي هو يطرى ويبقى وحش، لا كانكم بقى ايه كل مره تيجوا تاكلوا فيها اللفت لغايه اخر واحده في البرطمان بيفضل معايا طازه وحلو. فانتوا بقى زي ما شفتوا كده انا حطيت عليه الخلطه وسبته بقى ايه هسيبه كده كام ساعه كده ايه مع نفسه لغايه ما بينزل كده ميه كده مع ملح. هتشوفوا شكله هيبقى عامل ازاي لما اجي اكمله دلوقتي يعني. هنا بقى البطاطا طبعا بقى في الجو التلج ده والشتاء الجامد عندنا، زي ما قلت لكم كده في الاول فيديو، اسكندريه متبهدله عندنا بقالنا اسبوع بقى شتاء رهيب. فطبعا باقي في الجو التلج دوت بنعمل بقى ايه كده في السهره لازم حاجات بقى ايه تدفي كده، بقى رز بلبن، بطاطا، الحاجات بقى ايه شعريه باللبن، الحاجات دي اللي احنا ايه بنعملها كل شتاء دي في الليالي بقى ايه التلج دي. فانا قلت كده بما اني جبت بطاطا، هما كان نفسهم في البيت في البطاطا المشويه، فقلت بقى ايه اشوي كده بطاطا. غسلتها طبعا برضو نقعتها كده في الميه برضو 10 دقايق وغسلتها بالفرشه، بقت نضيفه كده وتمام معايا. بس بقى بقوم شايله بقى ايه الحتت بصوا اللي هي كده ملاش لازمه. انا ما لقيتش والله غير البطاطا الحجم الكبير ده ساعه ما جيت اشتري، فقلت مش مشكله بتبقى حلوه برضو. هتشوفوا شكلها دلوقتي بعد ما اشويها شكلها تحفه يعني يفتح النفس. انا بشويها بطريقه سهله جدا بقى، مش بحتاج بقى ولا فرن ولا بتاع. انا بجيب كده حله كده يعتبر حله قديمه عندي مش بستخدمها غير ايه للسلق والحاجات ايه اللي هي بيبقى فيها بهدله يعني كده شويه. فالحله دي حطيت كده فيها ورقه جورنان وفيها ورقه زبده اللي هي او ورق ابيض بقى من بتاع الكراسه اللي ما عندوش ورق الزبده. اهم حاجه اللي هو ورق الجرانين ما يلمس الاكل عشان بيبقى خطر برضو على الصحه. بعد ما حطيت ورقه الزبده رحت رصه بقى ايه كده فيها القطع بتاعه البطاطا اللي انا عاملاها، وبقوم رشه حبه سكر كده من فوق الوش، يجي معلقتين سكر كده مثلا. دي بقى اللي بيديني كرمله كده للبطاطا، وبيديني ليها كده طعم حلو قوي بقى زي البطاطا اللي بنشتريها بقى ايه كده من على الكورنيش بقى والحاجات الحلوه دي. هتشوفوا بقى شكلها دلوقتي هيبقى حلو قوي. رحت حاطه لها برده كده بعد بقى ايه ما حطيت رشيت ميه وحطيت السكر، رحت حاطه ورقه زبده برده من فوق الوش، بقوم كاتمه بيها البطاطا حلوه قوي اللي هي ايه عشان خاطر لما يجي اولع عليها النار دلوقتي يبقى الحراره مكتومه معايا كده وتستوي بسرعه. بعد ما حطيت ورقه الزبده برده عشان خاطر ورق الجرانين ما يبقاش ملامس معايا، رحت حاطه ورقه جورنان اللي هي ايه معموله على 2 برضو علشان خاطر ايه تكتم لي الحراره كده كويس، ورحت رشه برضو ميه تاني كده من فوق الوش على الورق. بصوا سبتها بقى على نار عاليه تقريبا ساعه كده او ساعه الا ربع. بصوا ما شاء الله البطاطا معايا بصوا شكلها عامل ازاي، وشفتها برضو بالسكينه لقيتها استوت خالص، بس سبتها برضو بعديها ربع ساعه كده تقريبا. بصوا بقى شكل الكراميل من تحت، انا جبت لكم ايه المنظر اللي هو السكر بقى ايه وهو بيكرمل كده من تحت. بصوا بقى ده كده شكلها بعد الشوي، بصوا شكلها في منتهى الجمال، والسكر بقى المكرمل كده عاطلها لون وطعم تحفه. ما تخافوش مش بيديلها اللي هي التسكيره الجامده، لا بيديلها كده طعم طبيعي، بس بيبقى فيها كده بيديني ريحه الشوي السكر المكرمل ده، وبيديني كده الشكل الحلو ده وطعم كده مميز كده للبطاطا. فكانت حلوه قوي قوي بقى وتدفي في الجو ده. نيجي بقى كده للمخلل بتاع اللفت بعد ما سبته كده كام ساعه بقى كده في مع الملح وخلطه الفلفل الاحمر اللي انا عاملاها. بصوا تحسوا اللي حجمه حجمه بيقل وزي ما يكون ايه بيسرد ميه كده. انا ايه كنت عامله مخلل اللفت ساده قبل كده، فقلت بقى ايه المره دي اعمله مشكل، فرحت مطلعه كده جزرتين بقى من اللي انا شارياهم الخضار بقى اللي انا شارياه بقى كده معاكم النهارده. فقلت
اقطع كده جزرتين مع كام خياره، وبرده خدت من الكرنبيط كده وقطعته كده بالشكل ده، وبرده فلفل اخضر وفلفل احمر. فقلت ايه اعمل كده برطمان مشكل بيبقى تحفه بقى. اهو بقطع بقى الكرنبيط كده، بصوا اللي هو ايه زي ما يكون اللي هو البوكيهات بقى كده الصغيره دي كده، بقوم فرد يعني مفصصاها كده من بعض بالشكل ده. والفلفل رحت ايه مقطعه القرن كده على 3 او على 4. فبصوا الواناته كده بقت حلوه بقى كده معايا وبيبقى تحفه يعني. قلبت بقى الخضار ده كله مع اللفت والخلطه اللي انا كنت عاملاها، اللي هي دقه التوم قصدي الفلفل الاحمر مع الملح. جبت بقى البرطمان ده كده، زي ما قلت لكم البرطمان دوت بياخد لي تقريبا 2 كيلو تقريبا او ازيد شويه، مش عارفه. بس هو بصراحه يعني طلع البرطمان على قد الحاجه بالظبط بالظبط يعني. عبيت بقى فيه كده الحاجه اللي انا مقطعاها، اللفت والخضار اللي انا مقطعاه. دوت بقى كده شكل الميه اللي اللفت سرده بالملح. رحت مزوده عليه ميه تاني، ومعلقه ملح واحده ونص معلقه سكر. ده برضو بتخلي لي المخلل بيبقى حلو ويقرش معايا لغايه اخر وقت. تمام. قلبت بقى كده الملح كده كويس قوي في الميه. وبصوا الفلفل الاحمر عطيله لون تحفه. غير بقى برضو اللفت برضو اللون الموف ده هيعمل لون روز كده لللفت وللميه. فيعني يومين وتاكلوا منه او 3 ايام. بس بقى بصوا شكل برطمان المخلل يفتح النفس والله تحفه، وكان طعمه في منتهى الجمال. بس بقى هو ده كده الروتين بتاعنا بتاع النهارده. بالرغم ان الجو شتاء وكده، بس برضو اضطريت ان انا انزل لان كان ناقص برضو الخضار برضو بتاع الاسبوع وكده. فقلت لازم برضو كنت مضطره ان انا انزل واشتري برضو حبه الحاجات اللي انتوا شفتوها. اتمنى بقى ان الروتين بتاع النهارده يكون عجبكم. ما تنسوش بقى تقولي ايه رايكم في التعليقات، وتعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. مع السلامه.